على الصعيد المرضي وعلى الصعيد الاجتماعي، اللي هو موضوع الشخير وتوقف التنفس اثناء النوم اللي هو obstructive sleeping apnea. ونحكي كمان اذا بدنا نلحق وصلنا المره الماضيه عن تصنيف النافوفارنجيال كارسينوما. الحقيقه تصنيف مهم لانه التصنيف هو بيعطينا الاكسس للبروتوكول العلاجي الضروري مشان حاله النافوفارنجيال كارسينوما او اي حال ورم اللي هو موضوع ستيجنج اللي هو الدي ان ام. بنحاول كمان اذا كان ضل معنا وقت انه نحكي عليه شوي. هلا شو أهمية موضوعنا؟ أهمية موضوعنا تنبع أول شغلة من الشيوع. موضوع الشخير أول شغلة بنقول في شخير في توقف تنفس أثناء النوم. حنشوف شو تعريف توقف تنفس أثناء النوم بعد شوي. في علاقة جدلية بين الشخير وتوقف تنفس أثناء النوم. هي العلاقة الجدلية بتقول إنه كل مريض عنده توقف تنفس انسدادي أثناء النوم هو حكما سنورر مشخر، يعني لازم يشخر أكيد، بس ليس كل سنورر عنده obstructive sleeping apnea. هي أول شيء لازم نفهمه، إنه ليس كل مشخر عنده obstructive sleeping apnea، بينما كل واحد عنده obstructive sleeping apnea أكيد مشخر. هي أول نقطة بدنا نحكيها. الموضوع مهم للشيوع. المريض الابيديميولوجي تبعه كثير واسع. الاحصائيات بتقول انه بعمر 30 سنه 20% من الرجال و5% من النساء عندهم شخير. لما بوصل المرحله العمريه ل 60 سنه تبلش بقى الامور تتقارب شوي، 60% ميل و40% فيميل. هلا بعد ال 75 بصير تقريبا النسبه مثل بعضها. التوقف تنفس اثناء النوم ما في احصائيات كثير دقيقه، بس تقريبا بيقولوا 25% من الادلت الرجال و9% من النساء عندهم توقف تنفس اثناء النوم. طيب الموضوع مهم لانه له انعكاسات اجتماعيه. في متلازمه اسمها اللي هي سنورينج سبوس سيندروم، هي متلازمه الشريك، انه المريض او المريضه قد يكون من طرفين، في عنده الشريك عنده بشخر، طبعا ما في نوم، بضل. على المشكله انه اذا كانوا اثنين بشخروا ضرب لمن سبق، بينام قبل هو بيكسر الجوله وذاك بضل قاعد ناطر عم ينطر انه شو بده يصير. تمام. هلا الشخير احيانا نتأثر شدته عاليه كثير، يعني مو شغله يعني بجوز الجيران عم ينزعجوا كمان، مو بس الشريك. هي متلازمه النيبر، ما عادت متلازمه السبوز. اذا كان الشخير يعني تعادل حتى صوت قطار ولا صوت. هلا شو يتوقف تنفس اثناء النوم؟ لما نقول obstructive sleeping apnea بالتعريف هو عباره عن توقف للتنفس او 50% من التنفس، يعني بشكل انه هايبوبنيا يكون عندي نسبه الهايبوبنيا اللي هي نقص الاكسجين اكثر من 50% خلال اول شيء شرطان متلازمان لا يفترقان. كان شرطين لحتى اقول obstructive sleeping apnea. اول شيء لازم مده توقف تنفس اثناء النوم اكثر من 10 ثواني. بعدين عدد مرات تكرار توقف تنفس اثناء النوم لازم يكون اكثر من 5 بالساعه، يعني اذا ب6 ساعات نوم اللي هي النوم الطبيعي تقريبا لازم 30 مره خلال 6 ساعات نوم. لانه ليش؟ لانه في توقف تنفس فيزيولوجي عادي بصير حتى عند الناس اللي ما عندهم متلازمه توقف تنفس الانسدادي. اذا شرطان متلازمان لا يختلفان.
اكثر من 5 بالساعه. 2 اكثر من 10 ثواني مده التوقف. طيب اذا هو توقف اما تنفس بشكل كامل او ريدكشن، يعني نقص بالاير فلو، جريان الهواء اكثر من 50% كمان نعتبره هو جزء من الأكل. هلا في شيء اسمه مشعر اللي هو respiratory disturbance index. اهلا تفضل. يا شعب الريسبيراتوري ديستربنس اندكس عندنا تعريف هو اكثر هذا الماي. اما اذا كان بلشنا بين اللي صار بحدود ال 30 و 40، يعني اكثر من 30 و 40 صار مودريت، اكثر من 40 مره صار سيفير درجات. هلا هون شايفين هو فاتح امه عم يشخر، وهي مسكينه عم تحاول تلاقي كافه الوسائل مشان تقدر تكتم الصوت. طيب شو الآلية تبع الشخير؟ ليش عم يصير شخير وليش عم يصير في توقف اثناء النوم؟ الآلية تتلخص، هي عم نحكي عند الكبار. أهم سبب عند الصغار لموضوع الشخير توقف تنفس أثناء النوم هو الناميات، هي محسومة. بينما أهم سبب لتوقف تنفس أثناء النوم والشخير عند الكبار هو رخاوة عضلات الشراع الحنك مع بالمشاركة مع أي سبب انسدادي آخر. قد يكون مشاكل مثل الأنف، حراك وتيرة، بوليبات، كتل إلى آخره. هي تعطيني نسبة، بس النسبة الأكبر هو الفلاسيديتي تبع السوفت بلد، يعني رخاوة عضلات شراع الحنك أو رخاوة عضلات البلعوم. يعني بشبهه نحن بالستارة البرداية المنخية، فتحنا نحن الشباك وفي هواء شوي. البرداية شو بتصير إذا رخوة؟ تتحرك، إذا تتحرك شو بتعطيني؟ صوت. هي الآلية، ومن هون منطلق العلاج. البرداية هي إذا مسكتها أنا وشديتها فصارت مشدودة مو رخوة، ما بطلع صوت. هي آلية، حنشوف الآليات الجراحية المستخدمة مشان نشد هالستارة هي. فشو عم يصير؟ يعني مشان نفهم حتى الأعراض، لأنه في عندي مجموعة أعراض، مو بس شخير، توقف تنفس أثناء النوم، في عندي أعراض نهارية، أعراض ليلية، حنشوفها نستعرضها بعد شوي. الآلية اللي عم يصير إنه عندي أنا منطقة رخوة، شراع الحنك، عضلات البلعوم. هالمنطقة الرخوة وقت عم يصير في أثناء الشهيق منطقة رخوة وعم يصير في تخلية. فشو عم يصير؟ إذا المنطقة رخوة تمام عم يصير فيها تخلية أثناء الشهيق لأنه شو بصير؟ في تخلية بالهواء، فبصير كولابس، يعني بيقرب على بعضه. إذا قرب على بعضه هون شو بدي يساوي لي هون؟ بدي يقلل الأكسجين وبدي يرتفع CO2 تمام؟ هون هلا حنشوف انه نقص الاكسجين شو حيعمل لي اعراض؟ ارتفع CO2 تمام؟ PCO2. الPCO2 مين المنبه التنفسي للبصله لمراكز نبض البصله؟ CO2. فالمريض نايم في مرحله النوم العميق، صار عنده شخير نتيجه كولابس، نقص الاكسجين. حنشوف نقص الاكسجين انه بتاني نهار بيعمل لي عدم تركيز نهاري، يعني بيعمل لي شعور بالوهن، بالتعب الى اخره. هذا سبب نقص الاكسجين. الPCO2 بيرتفع، بيرجع بينبه البصله، بيصحى المريض، بيرجع نفس الحكايه، بينام وبيصحى. عم بينوصل الPO2 وبيرجع الPCO2 والPCO2 بيرجع بينبه التنفس، بيصحى المريض وهلم جرا. دكتور ليش عم يصير كولابس؟ مو هو تخليل؟ هو رخوة، لأنه بالأساس حنشوف شو أسباب الرخاوة. أسباب الرخاوة هو عبارة عن إدخال خلايا شحمية. أنا عندي ألياف مرنة
البلد. الالياف المرنه مع العمر ما شفنا السمنه بدانه تمام كمان بتساهم فبصير بدل ما في الياف مرنه عم تعطيه قساوه خلق. لذلك حنشوف هلا جزء من البيهيفير تريتمنت اللي هي المعالجه السلوكيه تخفيف الوزن مشان نرجع. طيب هذا هون في عندي هلا اللي عم شايفينه هذا هون شراع الحنك، هون قاعدة اللسان. هون شو عم بيصير؟ انه هون في قاعدة اللسان عم تكون كثير كبيرة، وهذا رخو. شايفين شلون هون كان شراع الحنك، هون صار تمام، فصار لزقوا ببعض فعملوا لي السيرفستيميك. طبعا النفي قد يكون في عامل انسدادي على مستوى الانف، على مستوى البلعوم الانفي، على مستوى الحنجره، على مستوى قاعده اللسان، ضخامه الاوزار، هي كلها بتشكل لي عامل انسدادي كمان. فعم بتشارك عاملين رخاوه وانسداد. انا بالاساس عندي انسداد، ليش؟ عندي مثلا الاوزان كبيره، عندي انحراف وتيره، عم بيجي عامل الرخاوه بالبفلون لا العامل الانسدادي وعم يصير توقف تنفس اثناء النوم. مثل ما ان الموضوع السمنه كمان اللي هو عامل اساسي، ليش عند المراه دائما بتكون اقل من الرجل؟ ليش؟ لانه في عندي عامل هرموني، موضوع الاستروجين وموضوع انتخاب الخلايا الشحميه. هلا هي كمان المحلات اللي بصير فيها الانسداد، شكل هي ترسيمي، قد يكون لي ضخامه قرين، هي القرينات الانفيه. هون قد يكون عندي مثل ما رخاوه بعضلات شراع الحنك، قاعده اللسان، رخاوه بالبيجلوتس اللي هو لسان المزمار. ممكن المستوى الانسداد يصير على اي مستوى تشريحي من هذول. هون كمان عم نشوف هون الهواء، لما المريض هذا فاتح فمه كيف الهواء عم يمر بصعوبة، وهون مسكر الحكاية تماما. هلا الحقيقة انه المشكلة مو بس بالشخير، مو بس بالمشكلة الاجتماعية، أنا كمان هون عم يصير في عندي أعراض مرافقة وأعراض مهمة وخطيرة قد تكون. واحد من الأسباب للصدن ديس هو توقف تنفس أثناء النوم. الموت المفاجئ واحد من الأسباب، وخاصة عند الأطفال. فبقسم الأعراض المرافقة الناجمة عن الانسداد وعن توقف التنفس إلى أعراض نهارية وأعراض ليلية. لحظة يمكن أظن هذا اسمحوا لي بس دقيقة، لأنه يمكن هي محاضرة ثانية هي خاصة بالسيرجيكال مانجمنت، يعني بدنا نحكي بشكل عام. طيب أعراض نهارية، إن المريض عنده ما في اكسجين، تعب، وهن، عدم تركيز. المريض بينام بأوقات المفروض طفل ما ينام فيها. المريض عم يشوف سيارة كبر، هي أعراض نقص أسيد دماغية. المريض عم ياكل، هو عم ياكل، هو مثلا مسكك المعلقة لسه ما وصل على تمه كبر، نام وهي المعلقة لسه موجودة. هي النوم بوضعيات unusual، المفروض الموت ما ينام، لا ينام برا السيارة، في المناديل، في تحفيز، في هي كمان من الأعراض النهارية. الدبريشن قد توصل المريض انه هذا المريض ما عم ينام طول الليل، عم ينام وبفيق وينام وبفيق، والنوم غير فيزيولوجي ونقص اكسجين دماغيه والى اخره، فقد يوصل كمان لدبريشن، يوصل لمرحله
اصابه بالاكتئاب او امراض نفسيه، في اختلافات قلبيه وعائيه نتيجه لانه توقف تنفس، ارتفاع توتر شرياني، لا نظميات، احتشاء عضله قلبيه، تمام. واحيانا بعد حتى العلاج الاعراض هي بتختفي كلها لما بنعالج توقف التنفس اثناء النوم بشكل مضبوط. بنلاقي انه ضغط المريض نزل، اذا كان عنده لا نظميات راحت، وبنخفف كمان من الاعراض، من احتمال الاحتشاء العضله القلبيه، تمام. بس اعطوني بس اعطينا الضوء بس معلش. شوي مو بتعمق كثير عن الشخير. ايش بصير عادة وقت شو؟ فيزيولوجيا النوم. نحكي بشكل مو كثير متعمق، نحكي شوي عن فيزيولوجيا النوم. النوم هو عبارة عن عملية فيزيولوجية عكسية، تمام؟ بتصير عند الإنسان في لهم طورين، تو فيز، اللي هن النون والريم. شو يعني النون ريم؟ يعني نون رابيد اي موفمنت، والريم اللي هو مرحلة النوم العميق اللي هو رابيد اي. هلا النون ريم له كمان 4 ستيج، 4 درجات، اللي هي من اول ما بيدخل الواحد بالنوم، بعدين ببلش بيعمق شوي شوي النوم، تمام. النون ريم بشكل 75 ل 80% من فترات النوم. النون ريم بشكل 20 ل 25% له طورين بس. الشخير عادة توقف التنفس اثناء النوم بصير بالمرحلة العميقة اللي هي مرحلة الريم، تمام. بشكل عام في عندي دكتور بس كانوا كان عكس السلايد، انه نون ريم هو 70 75 وريم هي 25. يا اخي هلا ريم سلايد. هلا هون شايفين مثلا هون هي الساعة 12 بالليل، خلينا نقول مثلا هون 5 او 6 الصبح. فيبلش هون بأي مرحلة نحن؟ بالنون ريم، تمام؟ يبلش ستيج 1 2 3. طبعا كل ستيج من هدول له نوع موجات خاص فيه، تمام؟ إذا أخذنا تخطيط الدماغ بتلاقي كل واحد من هدول لهم على تخطيط الدماغ له موجات خاصة فيه، تمام؟ هلا هي 12 بالليل، هلا على الوحدة بيكون دخل بالنوم العميق، دخلنا بشو؟ بالريم. بيرجع كمان هون، هلا بنحكي عن فيزيولوجي نورمال على انسان ما عنده اشتباه قلبيه. طيب بيرجع بيطلع لوين هون على 2 و3 عميق، بيرجع هون يعني 2 و3 نفس القصه بشكل سايكلينج، بشكل دورات حلقيه، بشكل انه في عندي بحدود ال4 دورات خلال فتره النوم. هذا ما ندخل التفاصيل لانه هون بالمحاضره في شويه تفاصيل زياده، شو نوع الموجات وشو موجات الفا وموجات تيتا وموجات الى اخره، ما تدخلوا حالكم فيهم هذول، بس انا حاطهم اللي حاب تعمق شوي بهالموضوع هذا. هلا الحقيقه ليش لنا اوبستراكتيف سليميك ابنيا؟ انه توقف التنفس الانسدادي وعرفناه، لانه في عندي 3 انواع من توقف التنفس اثناء النوم. في عندي الاوبستراكتيف سليميك ابنيا، وفي عندي السنترال سليميك ابنيا، وفي عندي الميكست اللي هي بين الطرفين. اختصاصنا كأنفس المنظرة نحن لنا علاقة بالاوبستراكتيف سليميك ابنيا وبالميكست. السنترال هي وظيفة النيورولوجيا. شو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم انه المريض الاوبستراكتيف سليميك ابنيا يعني يصير عنده عامل انسدادي، فالمريض بتلاقي صار عنده نقص اكسجين، فبتلاقي بيحاول هو يتغلب على العقبة الموجودة بوضعيات النوم، بيتحرك، بيتهايش إلى آخره، تمام؟
مشان يحاول يتغلب على العقبة الموجودة الانسدادية. بينما السنترال هذا عبارة عن المراكز فوق، المريض نايم مختنق ازرق وهو نايم ما حدا بعدين يصحى لحاله. تمام؟ هون الفرق بيناتهم انه واحد بمحاولة للأوفر كم انه ينتصر او يتغلب على الانسداد، هونيك عبارة عن توقف بالسيالة العصبية نتيجة لعدم تنبيه العصب الحاجزي. المريض بصير نايم ونايم بعمق وبلش يدخل بمراحل الزرقاء والى اخره وبدون اي. هذا الميكس هي من بين الطرفين. حكيناهم هذول. إن العامل الهرموني ذلك هذا بيفسر لي موضوع المرأة. عامل العمر هو كمان بيفسر لي إنه موضوع الرخاوة، إنه كل ما كبر بتقل ألياف المرأة بصير رخاوة. السمنة بتكون عادة بمعظم الحالات عند الناس البدينين هي موضوع اندخال الخلايا الشحمية بشراع الحنك. هلا السمنه طبعا كلنا بنعرف كيف بنقرر او بنقدر السمنه. في مشعر اسمه البي ام اي، البادي ماس اندكس. البادي ماس اندكس المعروف يعني طبيعي 25 26. شلون بنحسبه البادي ماس اندكس؟ الوزن على مربع الوزن على مربع طول بالمتر المربع. يعني واحد طوله 170 قسم على مربع 1.7 شوف الوزن. تمام؟ هلا النورمال الطبيعي هو بين 25 و 26. فهذول معظمهم بتلاقي بيجوا بيراجعونا بالعيادات بتلاقي 35 و 36 عنده البي ام اي. هلا يمكن الحقيقه انه كمان حتى ببعض المشيرات نقرر الموضوع النيك سايز. هذول غالبا بيكونوا الرقبه تبعهم كمان شورت، اللي كثير شائع انه يصير عندهم توقف تنفس اثناء النوم. خلصتوا المباحثات ورا. شو المباحثات؟ حسين حط معهم انت وياه. الأبة. هلا النيك سايز إذا أكثر من 17 عند الرجل أو أكثر من 15 إنش عم نحكي، عند المرأة هذا يعتبر بديان بدان. طبعا بدان إلى درجات خفيفة متوسطة شديدة. شرب الكحول أكيد، اللي بيشربوا كحول ليش بصير عندهم شخير وتوقف تنفس اثناء النوم؟ دخل الراس بيدخل الشحم جوا الشيء لانه بسبب الرخاوه العضليه. الكحول بيدخل العضلات وهي بتخيل خلت ربها فبزيد كمان الميكروغناسيا اللي هي الفتق المتلازمات ديالهم السندروم الى اخره. فتق صغير راجع لورا عم يقلل الحيز فكمان بسبب لي انسداد. هاي النايت هاي النايت الاعراض الليليه اهم عرض بتوقف تنفس اثناء النوم اثناء الليل شو هو؟ شخير، لان كل توقف تنفس اثناء النوم مشخر. تمام؟ الشغلات الثانيه اللي بنشوفها احيانا سعال، احيانا ريستلس سليب، المريض عم ينام بشكل طول الليل عم ينتقل من اليمين لليسار بوضعيات مختلفه. سليبنج ان unusual بوزيشن، تلاقي هذا عم ببدل، شي بتلاقي راسه على المخده، شي بتلاقي رجليه صاروا على المخده، شي نايم بالعرض الله يعين بينام جنبه وبس عم يشخر كمان عم بيخبط. سويتنج تعرض احيانا نتيجه الجهد، واحيانا بنشوف عند الاطفال بيكون واحد من اسباب الوالدين للسويتنج. هذا بيعتبروه كمان بالاطفال انه واحد من اسباب الاي دي اتش دي اللي هو الاتنشن ديفيسيت هايبر اكتيفيتي ديسوردر، متلازمه الفرط الحركيه، وبيؤدي طبعا تاخر النوم. النهاريه مثل ما حكينا انه متعب، صداع صباحي. حتى الاطفال
واللي بيروحوا على المدرسة ما نايمين مضبوط، فبصير عندهم كمان تأخر دراسي. الاضطرابات الشخصية، القلق إلى آخره. هي اللي حكينا الاختلاطات القلبية. أكيد بناخذ قصة سريرية مضبوط، مثل في أسئلة محددة، مثل الزوجة، ومساوي الفحص السريري. بناخذ علامات حيوية، البودي ماس اندكس، فحص أنف وأذن وحنجرة بشكل كامل، نفحص الأنف، نفحص البلعوم الأنفي، العنق، تمام. طيب نشوف إذا في ماش. بس في مناولة أنا حنشوف شو أهميتها، هي مولر مانوفر. شو هيك مولر مانوفر؟ مولر مانوفر إنه أنا باخذ فايبرو، يعني منظار مريض أنفي بلعومي، بدخله من الأنف، تمام، وبشوف إمتى عم يصير في كولابس، تمام. فبتكون علامة مولر أو مناورة مولر إيجابية إذا كان صار في عندي كولابس بالمنطقة الأوروفارنكس، يعني سببها شراع الحنك واللوزات. هلا اللي بتفيدني هي كثير الموضوع الجراحي، انه اعرف انه انا لازم بطريقه العمل الجراحي هو اعمل شيء اسمه اليو بي بي، حنشوف شو هي اليو بي بي ولا ما اعمل. فبدي اعرف انا الليفل، المستوى تبع الارتداد عم يصير. الشيء اللي هي بقرره هي مناولة مولر. هلا كثير بنشوفهم هذول كمان اللي عندهم سليمينج ابنيا، البيكويك سندروم. البيكويك سندروم بتلاقيهم هذول بدانه مفرطه شديده، شورت نيك. يعني بتذكر مريضه كانت بيكويك سندروم، فالحل الوحيد كان، جربنا طبعا كل الطرق، الحل الوحيد انه نعمل لها خزر رغام. يعني هذا حل هو الاكستريم. بس عشان نعمل لها خزر رغامه اضطرينا نضم طاولتين عمليات جنب بعض، وعملوها شيء 6 7 يمكن يوصلوها على طاوله العمليات، لانه وزنها شيء 400 450 كيلو. نعم. ايش في نص طن. هذا الفحص الاهم، هذا سؤال امتحان مشان تقييم الحاله، هو شيء اسمه مخبر امراض النوم، البولي سيمونوغرافي. يعني المريض ينام 24 ساعه، نعمل له اثناء النوم نسجل له كل الشيء اللي عم يساويه، الشخير، توقف التنفس، بنعمل له تخطيط الدماغ، تخطيط القلب، الساتوريشن تبع الاكسجين اثناء النوم. هذا عشان نقرر بالنهايه اول شيء شده الافه، اثنين شو البروتوكول انا اللي بدي اساويه بالعمل. اذا اهم شيء بموضوع الفحص هو مختبر النوم، بالاضافه طبعا للفحوصات الثانيه، الفحوصات الشعاعيه اللي هي السيفالومتري، بشوف قديش الاخطار تبع الجمجمه. طبعا القلب كمان، فحوصات القلب قلنا في اختلاطات قلبيه. على شو الاسئله اللي بنطرحها؟ بنسال انه المريض وزوجته انه كيف عم في الناس اللي حواليه اللي عم يتضايقوا، اللي لا تنسوا انه في 20% من حوادث الطلاق كان سببها موضوع الشخير. وعمليه اساسا اول عمليه اللي صارت بالخمسينات لموضوع الشخير هي صارت كانت مشان مشكله اجتماعيه، انه اثنين بده يتطلقوا وما في مجال، فالدكتور وقت اجى شاف بس طلع الاوزان ضخمه، تمام، هو لسه ما كانت مدروسه الاليات، شال اللوزات فتحسن، خف الشخير لانه خف عدد الرخاوه، ومشي حالهم وعاشوا بثبات ونبات وجابوا صبيان وبنات. هلا مشان الكوست، تعرف موضوع الكوست، موضوع التكلفه،
غير انه ممكن النية من المريض صار حتى بالهوم سليب ستدي، يعني ممكن نساوي دراسة بالبيت نفسها، نعمل بشكل بالبيت نوصل على الأجهزة بياخذونا ساتوريشن وتخطيط الدماغ وتخطيط القلب، هذا يقلل لي من الكوست. طبعا ما حكينا انه موضوع تقدير شدة الموضوع، في عندي اللي هو الار دي اي ريسبيرتوري ستيبلز اندكس، نعتبره ناخذ فيه ساتوريشن، ناخذ تكرار كمان فاذا كان لحد يعني اكثر من 30 واقل من 85 ساتوريشن فبنعتبره مودريت وسيفير، الاقل من 60 صار. المريض هذا جاي عندكم بدين، تمام، وعنده شورت نيك. شو اول شغله ممكن نصحى فيها مشان موضوع العلاج؟ يخفف وزنه. هذا شيء اسمه behavior treatment، هي معالجه سلوكيه نبدا فيها دائما. اذا اسمها behavior treatment، معالجه سلوكيه. اول شغله اللي هو تنزيل الوزن. إذا لازم البودي ماس اندكس رجعه الطبيعي، تمام؟ اثنين، عدم النوم على الظهر. المريض ما بصير ينام على ظهرك، ليش؟ بينام على ظهره بصير على حالة هو بيروح لورا ما بيسد، فبنقول له إذا فيك تنام على بطنك، وهي صعبة أحيانا تكون إنه عنده في كرش من بطن فيه، أو على جنبه على الأقل، تمام؟ ما تتعشى وتنام مشان ما يزيد الضغط جوا البطن. ما تشرب كحول بالفترات على الأقل بالفترات المسائية، إنه مشان ما يزيد الرخاوة. على 70% من الحالات بتحسنوا. هلا إذا ما مشي الحال هلا طرق معالجة الشخير الحقيقة قديمة، تمام؟ بزمانه يعني عم نحكي على شغلة يمكن من عشرات أو مئات السنوات، مشان المريض ما ينام على ظهره كانوا يجيبوا طابة تنس ويحطوه على ظهر المريض، تمام؟ يحطوا له إياها. لما بده ينام شو بيقعد ما بيرتاح بيقلب. بس طبعا هي الطريقة صارت بالتاريخ. هلا بنقول له إذا ما مشي الحال إنه طرق كمان جراحية. مشان توقف تنفس أثناء النوم، المشكلة إنه أنا عندي كولابس، في عندي رخاوة. الرخاوة عم تصير أثناء الشهيق، تمام؟ فبالنسبة لتوقف تنفس أثناء النوم ممكن نجرب شيء اسمه السباب. السباب أو السباب هي اختصار continuous positive air pressure. إذا أنا حطيت له قناع وضخيت له الهواء أثناء الشهيق بشكل بضغط عالي، فأكيد هذا حيتغلب على الانخماص اللي صاير، ما بيصير في انخماص، ما بيصير في توقف تنفس أثناء النوم. بس يعني الأمر مو بهالسهولة. هذا هو السباب، إنه واحد نايم وحاطط كمان ماسك. هذا البيهيفير تريتمنت اللي حكيت لكم عليه، تنزيل وزن الى اخره. هلا من الشغلات اللي بتفيدنا كمان كحل اذا ما مشي الحل، حل البيهيفير تريتمنت اللي هو اليو بي بي بي. وهذا اليو بي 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 يو في اسم العملية يوبالو بلاتو فرينجو بلاست. هي العملية يمكن بلشوا فيها بالثمانينات، بأوائل الثمانينات. أنا لما رجعت يمكن لسوريا هم أول واحد بيشتغل هيك، بيشتغل هي العملية، كان ساعة ما حدا يعمل فيها. هلا هي بتتلخص إنه أنا أشيل اللوزات وشيل اللهات
طبعا لهذا ما له قيمه فيزيولوجيه. واذا كان كثير في شراء الحلق كثير جزء بسيط منه مو جزء كبير، بخيط السويقه الاماميه على السويقه الخلفيه وشال اللوزات، اخذت من اللهاب تمام وخيط محل اللهاب ومحل شراء الحلق. هون نتيجه للقص والخياطه شو بده الشكل عندي؟ نسيج ليفي ندبي، مثل عمليه شد بتصير لمنطقه اليوم اللي هي الاوروفاركس. هي العمليه تقصص اللوزات، ناخذ اليولا اللي هي اللهاب نخيطهم على بعضهم فبتشكل معي هالشكل. هذا بشكل نسيج ندبي، البردايه مسكناها شديناها هي. بس ايه بستفيد منها هاي؟ اذا كان عندي مشكله الكولابس وين؟ باللوزات وبالصوت بلد. بس اذا كان عندي قاعات لسان والهايبوفرنكس ما بستفيد منها شيء، صح؟ تحت المشكله الكولابس عم يصير من تحت. فهون اهميه علامه او موفر مولر، هذا اللي يحدد وين الليفل. انا اذا شفت الليفل تبع الانسداد موجود بالاوروفرنكس فاكيد يو بي بي. اذا شفته تحت هون فينا طرق جراحيه ثانيه. دكتور كيف البلع بعد ما بلع عادي، هاي لسان بيبلع. هلا هون ننتبه هون انه للاسف في بعض الطب بيطبقوها بشكل غلط، انه فكره هو انه كل ما صغر من شراب حنك كل ما صار خفف من السبيس. شو بصير؟ بصير الاكل اختلاط بشع كثير، الاكل بيطلع على الانف، يعني بصير انه الاكل بيطلع على الانف. تمام؟ نحن المفروض انه نشيل بس اللهاب، واذا كان متدلي كثير ممكن نشيل جزء بسيط بشكل انه المنطقه اللي هي بين الجدار الخلفي للبلعوم وشراء الحنك لما بصير في المرحله الثانيه من البلع انه تكون سكر بشكل كامل. انتبه انه ما ناخذ كثير من شراء الحنك مشان ما يصير في عندنا الاختلاط البشري. طيب استئصال اللهات ما ممكن يساوي هذا الاختلاط؟ هلا في احصائيه هي عمليه نتائجها كثير منيحه، نسبه الوفيات يمكن في 3130 حاله معامله منها نسبه الوفيات قليله كثير، سي 0.2، وهي قد يصير في بعض الاختلاطات. دكتور يعني هلا هو ما عنده لها او الشراء احنا نعرفه اكثر من غيره. نعم ما عنده لها، قصدي قصدي هذه طويله، يعني بتحس هيك بتعمل هيك تلاقي لهاته وصلان لتحت مخيه. عنده اياها رخوه اكثر من غيره، انه فيها خلايا شحميه تمام طب ما فينا مثلا انه يتعاكس دوائيا او شيء مثلا ما ضروري؟ شلون؟ ما بعرف. انت جربت الدوائي، جربت التريتمنت تنزيل الوزن ما مشي الحال. في ادويه يعني؟ هلا في طرق ثانيه غير التكنيك حنشوفها هلا. طيب دكتور استئصال لهات ما ممكن يساوي هذا الاختلاط انه يطلع مش الشيء هي دراسه عملناها بالمواساه. يعني لا يمسك تمام. هلا في شيء اسمه ال LAUP، الليزر اسيستد يوفروبلاستي. هذا سهله ممكن تصير حتى بالعياده، انه انا باخذ بعمل هون وجه جنب اللهاب والليزر. هالوجه هذا بالليزر كمان. الليزر شو الليزر هو؟ هو سكين ومكواية، سكين ومكواية. فأنا قصيت وكويت، محل القص والكوي شو بده يصير؟ كمان خليه. فهي كمان اللي هي اسمها الليزر اسيستد يوفروبلاستي، كمان من الطرق المستخدمة. في طريقة ثانية غير الطرق الاكستريم، الطرق الجراحية، اللي هي الراديو فريكونسي. شو قريت الراديو فريكونسي؟ انه انا عم دخل بروب، هذا بروب عم دخله ضمن لمعة الفلت، عم يعمل عملية تسخين للمنطقة تحت الميكوزا. هون انا ما قصيت الميكوزا، هي ميزته عن الليزر، الليزر ما مقطع ميكوزا. هون عم دخل انا بروب، والبروب عم يسخن
تحت الجلوكوزا، سخن، تليف، شد الجلوكوزا. هاي طريقة اسمها صار 5 دقايق. شايف؟ نعم. خلصنا؟ لسه فيه. لسه 6 دقايق. أنا ده عندي مشكلة بتعرفوا اللوزات، في عندي اللوزات الحنكية وفي عندي اللوزات اللسانية. اللوزات اللسانية وين موجودة؟ ضمن قاعة اللسان، بالإن. ما بقدر شيلها، إذا بدي شيلها بشيل قاعة اللسان، وإذا شلت قاعة اللسان كارثة. المريض مكتوب ما بيقعد بمعاملة البلع كده. هون شوي بعملهم كمكوية بالليزر، ما بصير شيلهم. تمام؟ نمشي بسرعة شوي معلش. طيب حاجة هلا الدرس الجاي يمكن يكون آخر درس نحكي فيه عن الستيجنج تبع النازوفارينجيال كارسينوما، وفي موضوع يمكن حابب موضوعين اختاروا انتوا واحد منهم. لأنه صفنا بس محاضرة. هلا في موضوع اللي هو الامرجنسي تبع الجايد لاينز بالامرجنسي بشكل عام بالامرجنسي، وفي موضوع ثاني اللي هو ال بي ار اسمه لارينجو فارينجو ريفلكس، اللي هو القلس الحنجري بالعمي. هذا كثير مهم وكثير ما بيشخص، وله اعراض لازم تفكر فيه لحتى خلص ال بي ار ال بي ار ال بي ار ال بي ار شو الأهم لإلنا؟ شو الأهم بالنسبة لك؟ إلنا مو LBR. LBR الأولى. مين بده ال بي ار؟ مين بده الامرجنسي؟ لا ما عنده الامرجنسي. والله نص على نص، يلا بنعطيكم بس.